روسيا، وغيكون مناسبة للتوقيع على مجموعة من الاتفاقيات الثنائية. إذا هذه انتقالة لهذا المؤتمر الصحفي لوزير الخارجية المغربي والروسي، وذلك في أعقاب قمة عربية روسية في المغرب، واللي كتطور التعاون في العديد من القطاعات، كقطاع الطاقة، كقطاع المعادن وغيرها من القطاعات. وعندنا بطبيعة الحال علاقات تقليدية مهمة في مجال الفلاحة وفي مجال الصيد البحري، وكلها مجالات اللي كتعرف واحد التطور كبير. لقائنا كان مناسبة كذلك باش نتحدثوا على القضايا الإقليمية والدولية، سواء تلك اللي كتهم القارة الإفريقية، اللي كتهم شمال إفريقيا. بحال اللي قلت في الصباح، روسيا عضو دائم في مجلس الأمن. روسيا.